السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل، مرحبا بالجرازنية. معاكم ماهر بن موسى، مترشح في الدورة الثاني على دائرة جرزونة الجنوبية 1. أول حاجة نحب نشكر كل اللي أعطى فيا ثقته في المرحلة الأولى، في الحملة الأولانية، وإن شاء الله كيف كيف يعاودوا يرجعوا لنا في الحملة الثانية، نقفوا الناس كل مع بعضنا. هذه كل مصلحة واحدة، مصلحة جرزونة. وكما وعدتكم راني أنا مش باش نبخل عليكم، وتعرفوني من بكري وال terrain، مانيش جديد عليكم. حنحاولوا باش ناخذوا نسكن مع بعضنا، يد واحدة ما تصفقش. نحاولوا باش نقدوا المنطقة متاعنا. عندنا مساحات كبيرة خضراء هذية، وهذه ال rôle متاعنا هي التنمية. وعندنا transport تعب شوية في المنطقة متاعنا. ماذا بينا زاد على شباك موحد يلم الناس كل، نقصوا الضغط على المدينة بنزرت. وماذا بينا زاد على مركز أمن بحي العمال، خلي تنقص شوية تجاوزات تاع بعض صغار، ربي يهديهم. ونرجع ونقول المستوصف تاعنا بتاع جرزونة ماذا بينا نضموا فيه استعجالي. تعرفوا الحوادث اللي تصير، ساعة تعطيل في الجسر، ونستناو حتى الجسر نتاعنا الجديد هذا باش يكمل، تحبلو أقل حاجة 4 ولا 5 سنين. نخطفوا les accidents نتاعنا يدخلوا غاديكا وما يلقفوه، ومن بعد يتنقل في عقله المستشفى بوقتفة. وماذا بينا الناس كل كما قلت وحدنا في وحدنا نجموا ننظفوا طرقاتنا. كل نهج نعملوا programme، كل نهج كل quinzaine de jours ولا مرة في الشهر نخرجوا كل حملة وحدنا ننظفوا، باش زاد كيف كيف نعاودوا نمشيو للمقبرة الجديدة، زاد نحاولوا كيفاش زاد باش نعملوا لها نشجروها ونزيدوا نرتبوها مليح ونعملوا لها ال siège نتاعها والمدخل نتاعها. هذه زاد من الاولويات اللي لازمنا نقفوا عليها. وان شاء الله ربي يوفقني، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. ونشكركم الناس كل، ونشكركم يا جرازنية، يعطيكم الصحة، وبحول الله ما نخيبكمش.